Hello شباب، اخباركم؟ عيونكم. اليوم عندنا game paintball، طبعا لاصحاب لعيبة COD. انا جديد على اللعبة وال 41 kill هدول مش شي، لانه جايب 80 kill بالبث المباشر. يلي بحب يتابعنا ومشاهدة ممتعة. هي على الفرد. Securing Bravo. We're losing Alpha. We have taken the lead. Enemy securing Bravo. معلم ما نطلع صوت انه عم بضرب. We've lost Bravo. Friendly fire, The asshole! enemy controls everything. شو على الكذب؟ Objective Charlie secure. Securing objective Bravo. Enemy securing Charlie. We lost everything. يا Reclaim الله يا the الله، لك objective. عم بحمل لا حالي دي. يعني طلق بشيلك خلص يعني. طلع طلع عندي. هي اللعبة كثير بالواقع مني، انا بدي العبها بس ما في حديقة البوري منا، بس ما في حدا تروح معه. Wasn't gonna let that slide. تضرب الالوان على العالم بلبسوك هيك دروع. حديقة البوري في هيك شيء؟ مش بحديقة البوري، بحديقة البوري بس يعني We're taking Bravo. جنبها، قريب عليها، قريب عليها يعني. وين احنا؟ Securing objective Bravo. تركيا. عنا. Friendly fire, asshole! لك حرام. ضيع اللي انت فيها. لك يا الله، ما في غير واحد عم بيقتلني Securing بال game. objective Alpha. Taking لا، لا، انا ما عم صيبهم، انا مفكر حالي عم ما عم صيبهم. Securing objective Bravo. Drop Enemy one. taking Alpha. لهن وين؟ We're taking Bravo. احتل المناطق انت. We've lost ما everything. نحن محتلين Reclaim كل the المناطق. objectives. Working Charlie. والله ال macro غش، عليها غش. Taking Bravo. ما هو Securing في objective Bravo. ايده، لسه هي تعويد man، ما Objective بدون macro ما العب. Enemy securing تلعب Bravo. كل العاب macro يعني؟ Objective Bravo is compromised. حتى Get it ب Counter back. انا ما Alpha برش ال secure. AK، بضرب macro. لك لا، بيخرب لي ال AK يعني. Securing objective Bravo. لازم بالفرد بس اضرب بال macro. We're losing Alpha. لك يلعن حظي على هال aim الخرا اللي عندي. كيف يعني؟ Securing objective يعني Charlie. كبسة بتكبس كبسة بضرب ورا بعضه بدون ما تكبس كبسة ورا بعضه. Taking Bravo. With Alpha. عم تكبس انت كبسة بتضعف اصبعتك يعني على ايوه الماوس. ايوه، كبسة طويلة وهو بيضرب لحاله. في منه الموسات لحالهم بيجوا هيك، انت بتقتلهم. لا عندي انا. يا شباب والله انا ما يعني بخجل اقول قديش حق السماعات والماوس وال keyboard اللي عندي. ليش؟ Enemy taking Alpha. لاني اشتريتهم كثير سعر بخري يعني. They will come. قدام الاسعار اللي شفتها يعني، طبعا ما كنت. بدك تشوفني قبل Go basic, Enemy check securing fire! Charlie. I'm with you. We're taking Bravo. Objective Bravo بس بوكس secured. عادي هذا. معلم نحن ما عنا هاي الشغلة تجيبوا لنا، نحن بنجيب. لك مو قصة، انا اعطيتهم مصاري يجيبوا لي، ما كان عندي شو اسمه وين معي. كان عمري شو اسمه ما فينا نشتري PC هون بسوريا، ما كان Enemy securing Bravo. شو؟ ما يعني يعني ما في مسؤولية يعني، ما Taking Alpha. الزلمة ما بيعطيك اياه ال PC يعني، بركي انت اخذته من هون وكسرته من هون. Control two objectives. Charlie. We're losing طيب Alpha. اذا بغدر بقتلني، واذا بغدرني بقتله. قصدي Secure بقتلني the برضه. lead. يعني بالحالتين عم يقتلني. حلو والله شادين. Securing يعني objective. ايوه صح، عندي macro هذا والله مثلك هذا. خذوها. Enemy taking Alpha. All This objectives one's secure. dead! Compromise. Get it back. صار طلع بالغلط وهو عم Securing فايت objective حدا. Alpha. Drop one. Securing objective Bravo. The enemy controls everything. Take it back. Now. We control Alpha. ما في علامة. Securing objective Charlie. We control Bravo. بالي خذ العلامة مثل من شوي. We're taking Charlie. احلى شيء double kill بهاللعبة. Enemy securing Bravo. لا لك ناسيان ال macro يا زلمة، We ضربت have عليه taken طلعة the واحدة. lead. Securing objective Charlie. اوه لك دخلت على اثنين ما صبتهم shit. لك قدام عيني يا زلمة ما صابهم. Taking Charlie. طلع وين عم We're يروح؟ losing Alpha. We secured two objectives. يلا. انا All معلم نحن بالعيلة كلياتنا أربعة. يلا يا زلمة بياكلوا ما بينادوا. The enemy took Charlie. Who's gonna let that slide? Objective Bravo secure. Target down. والله طلع بموت يعني، انا عم غلب حالي عم اضرب اكثر. وين شوت وين شوت. بس انت خليه يصير لونه ازرق عبد الرحمن. حاول العطيه شتة اسطورية. بقول ليه عم بموت دغري انا بسرعة؟ بس حرام يا اخي، ولا مرة بيجوا هيك سبعة ورا بعض مع بعض. لا اقسم لك في واحد ازرق عم يشبر سلاح، اقسم برب الكعبة. شكله في ماترو اسرع من الماترو تبعي. Securing تكيو جدك يا زلمة، تعال علق. والله فاجوا هذا عم سلاح. عشان هيك سريع. طا طا طا. ليكو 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 ليكو. لعن. هي double kill والله حلوين. ورانا ورانا. لا triple kill. لك سرقوا. والله ما شفته. ما شفته، مشيت عادي. Securing objective Alpha. Enemy securing Bravo. Securing objective Charlie. حرام. We're taking Charlie. Securing objective Bravo. Objective Bravo secured. We're losing Alpha. Securing objective Charlie. حرام حرام. اللي كم kill انا؟ ما انا اي قربت منك يا حرام. لا اخر كم جولة ولا kill يا زلمة. حرام انا قربت ليك 48 انا. حتى انت على طول اخر واحد. ليش على طول اخر واحد؟ مو انا اخر واحد، في واحد مع لا اخر kill يعني، اخر جايب kill. انت اللي جايب هذا ما؟ انا جايب اخر kill؟ ايه وكاتب محمود. ما انتبهت. مين في محمود غيره؟ كنت فاتح tab لاني. طاب. طار ما طار.